كيفكم؟ شو اخباركم؟ طبعا اليوم راح اوريكم فيديو. طبعا هذا الفيديو عبارة عن اسئلة المتابعين الغريبة. المفروض ان انتم صدق اسئلتكم غريبة حرفيا. انا يعني اول ما اشوف الاسئلة انصدمت من الاسئلة الموجودة. في اسئلة جدا غريبة، اغرب اسئلة قد شفتها في حياتي. طيب بسم الله، خلينا نبدا. اول شيء، اول بنت تقول، هي مثل كانت بنت عمتي، تقول هل فكرتي تعتزلين يوم؟ لا. طبعا هي كانت تعتزلين، ف اتوقع انها تقصد تعتزلين. وش اسمك الحقيقي؟ اسمي الحقيقي شادن. okay خلاص، تبي تطلعين وجهك؟ لا، ما افكر ابدا. كم عمري؟ guys ما ابيكم تصدمون من عمري، بس والله العظيم ان عمري 12 سنة. okay خلاص، 12 سنة خلاص. صف كام؟ صف خامس. okay، انت من انا من السعودية. okay، السعودية. انت متزوجة؟ guys اسئلتكم جدا غريبة واسئلة. guys انا عمري 12 سنة، بالله انا okay لا، ما متزوجة ابدا. لا. اللون المفضل ازرق. طيب انت مسلمة؟ طبعا مسلمة. okay انا متزوجة. انت متزوجة؟ لا حبيبتي، لا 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 لا، اسفة بس يعني انا guys عارفين، guys اسمعوني. المشكلة ان الفيديو يعني مرة قصير، ما اعرف ليه. وثاني حاجة انكم انتم يعني تسالوني اسئلة ما حد حرفيا يفكر فيها. المخ هذا ما ادري وينه، المخ هذا شكله طالع عندكم حرفيا. انا guys انا وشو انا خلاص خليني اسكت واكمل. انت من وين؟ من السعودية. وبس هذه ختامة الفيديو. طبعا اذا guys اذا انتم يعني تبون شو اسمه ذا، تبون اسئلة ثانية عادي اكتبوا هنا وخلاص عادي. يعني حتى انا الحين انا بنزل الفيديو وش اسمه بنزل فيديو، فعادي اذا عندكم تكتبون كمان اسئلة وانا اجاوب عليها عادي، اسوي part 2 يعني، عرفتم؟ بس اسئلة غريبة، هذه اسئلة جدا. انا يعني من المتزوجة هذه انا.